ها هو خويا موتور مليح. ميرسيدس 240 سيارة الخوت تيقول مولاها بنوات بربعة جداد، carrosserie باقي مزيان، موتور فيها مليح، سيارة جات رخيصة في الثمن. بالنسبة لهاد السيارة الخوت تحفة كما كتشوفوا في الصورة. سيارة الخوت موديل 1983، ديوانة 1993. سيارة كتخلص في الضريبة 1500 درهم، كتواجد بالنواحي ديال برشيد. كما كتشوفوا معنا الخوت السيارة باقا نقية اقتصادية، وسيارة الخوت صباغة فيها جديدة، بنوات بربعة جداد، والوريقات فيها كلشي فيها خالص. بالنسبة للرقم الهاتف ديال مولات السيارة غادي نخلي لكم في العنوان، الا بغاها شي واحد الله يسخر ليه. كما كتشوفوا الكوسانات ديالها مزيانين، ما كاين لا تقطاع لا والو، كذلك الطابلو ديالها باقي مزيان. وسيارة الخوت لا بغاها شي واحد، الناس راه كاينين اللي عزاز عليهم هاد المرسيدس 240، بزاف ديال الناس كانوا كيتواصلوا معايا عليها شحال هذا. ونتمناو الخوت اللي شاف هاد الفيديو يبارطاجي باش يوصل اكبر عدد من الناس. خلي واحد like، وإلا عندك شي سيارة ديالك تكون كسابيه ما تكونش سمسار او بيع وشراي، مرحبا بك، صيفط لي على الواتساب وغادي نعرض لك السيارة ان شاء الله على القناة. بالنسبة لاخر منشور نشرته على التفاعل على الصفحة نقص بزاف، كاينين اللي تيقولوا لي راس تنصيفطوك طوموبيلات ما كتحطهمش. خويا لك تبيع وشراي، كتبيع وكتشري وكترزق الله، الله يسهل عليك. اما انا ما يمكنش ليا واحد كيترزق الله كيبيع وكيشري على ظهري، ما يمكنش. فقط الا كنتي كساب كتدعم هاد الصفحة، عندك شي طوينيبل بغيتي تبيعها مرحبا نتعاونوا، كتبيع وشراي اخويا بلا ما تصيفط ليا. والثمن ديال هادي هو 19000 درهم قابله للنقاش. شكرا لكم، الى اللقاء.